السلام عليكم، معكم عبد الرحمن بروين. فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا لكم على المعيشة في ليتوانيا وشحال غادي يقدك الا بغيتي تقدى الماكلة ديالك والكرا ومواد التنظيف، المهم داكشي كامل اللي غادي تحتاجو في نهارك. المهم لقيتوني انا غادي نمشي للجامع دابا، اليوم الجمعه، ونمشيو ان شاء الله نصليو صلاة الجمعه، من موراها نمشيو نوريوكم كيفاش تقداو الاثمنه في les supermarchés. يلا بقاو معنا. السلام عليكم، لقيتونا يلاه خرجنا من الجامع. المهم هذا هو الجامع ديال كاونس. هما الناس كيتسناو يدخلوا حيت الجامع صغير، ما يمكنش ليه يدخل كثر ديال الناس، يعني كيديروا جوج خطبات. المهم حنا راه سالينا دابا وغنمشي للدار ومن موراها نمشي لل supermarché ان شاء الله. يلا وبقاو معنا. Alors باش نبداو، كاينين بزاف ديال les supermarchés هنا. مثلا كاينه ليدل، كاينه ماكسيما، كاينه ريمي، كاينه ايكي، كاينين بزاف، فهمتوني؟ ولكن كالطلاب وك expérience هنا كاينين جوج اللي غادي تقدى منهم احسن الحوايج وبثمن اللي مناسب، زعما فيهم ثمن طايح comparaison مع الاخرين. مثلا بحال في المغرب كنقولوا مرجان وكارفور، كارفور كتكون غالية على مرجان. المهم شي حاجة بحال هكا. المهم اللي غادي نعطيكم نصيحه، ليدل وماكسيما هما احسن وحدين اللي تقدروا تقداو منهم، الثمن فيهم زوين وكيكملوا بعضياتهم. الحاجة اللي كتلقاها رخيصة هنا كتلقاها غالية هنا، واللي كتلقاها غالية هنا كتلقاها رخيصة تما. المهم حنا دابا غنمشيو ندخلوا ليدل اللي هي الاولى، عاد باش نمشيو لماكسيما. المهم نوريكم الاثمنه ديال الدجاج، داكشي اللي غادي تحتاجو في نهارك تاكل وغادي نوريه لكم. يلا وبقاو معنا. Alors نبداو بالخضره هي الاولى. المهم banane 1.29، قول 13 درهم. نمشيو الليمون، كيعجبك الليمون، 1.49. هذا الليمون ماندالين ديال 1.44، قول 15 درهم. صراحة اثمنه زوينه، مناسبة في المغرب يقد يجيو كاد الاثمنه غاليين. التفاح 0.65، يعني قول واحد 7 دراهم، 1.29. كاينين انواع ديال التفاح على حسب ال qualité ديالك وعلى حسب الجهد ديالك. صراحة ما نكذبش عليكم، الاثمنه جاوني يعني في المتناول على حسب l'Europe. يعني خدام واحد delivery job ولا خدام واحد الخدمة عاديه، راه هادشي راه قادك والثمن يعني مناسب بزاف. مطيشه مثلا، هادشي اللي غادي تحتاجو في النهار، مطيشه دايرة اورو 77 cerise، والعاديه دايرة 2.9. غالبا انت ما غاديش تاخذ كيلو، يعني كتاخذ جوج حبات باش ما تخسرش ليك ولا شي حاجة بحال هكا. البروكولي الا كنتي كتريني 1.29، ثمن tranquille والله. نمشيو نشوفو خيزو. خيزو قول 0.59، موركوس، ثمن زوين. غتحتاج البصله حتى هي بغيتي تنصب شي طاجين ولا شي مقيله، 0.59. صراحة ما نكذبش عليكم، اثمنه اللي ما بغاش يعيش هنا، زعما هنا تكون كطيب في الدار. المهم القهوه، ها هما الاثمنه كتشوفوهم على حسب جهدك وعلى حسب ال qualité عاوتاني، ولكن اثمنه زعما زوينين. كما قلت لكم، ملي كنتي كطيب في الدار ما عندكش مشكل، الشهر كامل يدوز لك بواحد 150 200 اورو، واكل مزيان ومطيب وواكل healthy، يعني ماشي الضحك. نوريكم الخبز. الخبز كاين هنا توست، لا بغيتو التوست، توست داير 0.45، كاين ديال 0.69، 34. المهم بزاف ديال les qualités وبزاف ديال les choix، يعني انت كتعرف تختار احسن مني. المهم انا كنعطيك واحد l'idée générale على الاثمنه ديال المعيشة في ليتوانيا en général. شنو غنمشيو نشوفو؟ تقيوتات. تقيوتات ثمن زوين، acajou نعم سيدي، اورو 99 نص كيلو، tranquille tranquille. نوريكم البيض. البيض حبيب الجماهير، كاين شي واحد ما كيبغيش البيض؟ كي كنتي كتريني كي ما كترينيش البيض ضروري. كاين هاد البيض ما عقلتش على سميتو، ديال ما عقلتش على سميتو، 1.59. كاين هذا العادي، بلاطو ديال البيض فيه 10 ديال البيضات، اورو 59، قول 16 درهم. ما عرفتش البلاطو ديال المغرب شحال داير. المهم فيهم اثمنه بزاف، واحد 99، جوج 49. المهم كاينين اثمنه بزاف صراحه. وزيد زيد زيد، سبحان الله بحال معاونيني في الفيديو. المهم ايطرو ديال الزيت لوسيور ب1.69، الحليب 0.75، فارينه لا كنتي حادك بزاف يمكن لك تعجن راه دايرة 1.19. Alors نمشيو نشوفو الدجاج ونشوفو داكشي اللي خصك الاخر، ال fromage. Alors كاين الحلوف صراحة بزاف بزاف بزاف. شو الكبده، كبيده ب0.99، صايبه عرفتي كي كتجي في واحد المقيله، يعطيك الصحه. المهم جا 1.99، نص كيلو راهي 550 غرام. الفخاد 1.49، 500 غرام، نص كيلو ديال الدجاج ولا نص كيلو ديال الفخاد قول لي غا بواحد 15 درهم. يعني كما كتشوفوا اثمنه مناسبه. الصدر ديال الدجاج راه هو 2.25، 99، 99، يعني اثمنه مزيان تاكل فيهم جوج المرات. كاين اللي كيدير حتى ثلاثة اربعة المرات على حسب انت وعلى حسب كي كابر. ومهم هذا الحلوف بعدو من هادشي، حرام حرام الخوت. المهم الفرماج كاينين جميع الانواع، بغينا نمشيو للعادي ياك. المهم انا شخصيا كناخذ هذا راه هو ديال 2.15، وكناخذ واحد اخر هو هذا. هاد كوطو كيدار مع les pâtes كيجي يا سلام. Alors هادو الناس ديال السقاطه والناس ديال السوشي وداكشي، حنا ما عندناش مع هادشي، ما يخلي لينا المرقه. Alors هذا ما كان، تفكرت شي حاجة اخرى غادي نقولها لكم. يلا alors دانون، كاينين يوغورت، هادو كنموت عليهم صراحه. او مثلا حك ديال دانون ديال غير 3 اورو، دير فيه كيلو تاكل فيه 5 ايام. المهم داكشي ديال البروتين ديال l'entraînement وداكشي. الحليب طبيعي هذا، نوريكم الحليب العادي. الحليب العادي داير 0.99، 1.9، 2.29. المهم هادو هما الاثمنه، وكاينين اثمنه واحدة اخرين كاينين في ماكسيما. هما صراحة كناخذ الحليب انا من ماكسيما كيكون احسن و qualité مزيانه. وهذا ما كان هادشي. les pizzas زعما فيك طيب، غادي تجي غديرها في الفران وغادي تاكلها وغتمشي تنعس. هادو بحال قلتي ليبتون، هذيك شراب بعدا اللي دازت بعدو من الشراب الخوت و ما مسلكاش ديك الطريق. نتوما عارفين انت جاي l'Europe باش تجي sauver راسك. المهم مواد التنظيف ضروري، هادو ضروري ضروري، خاص تكون واحد الانسان اللي hygiénique. مهم 2.29، 5.75، 3.49، اثمنه زوينين صراحة باش تغسل الماعن. المهم هذا ديال تيد باش تسبن حوايجك. هذا ما كان، كنتمنى انني عطيتكم واحد l'idée générale. ما عرفتش واش نمشي لماكسيما ولا لا، حيت يمكن نوريكم كلشي، وريتكم كلشي نفس الاثمنه. غادي نديرو شي comparaison، ال comparaison غتكون لا محل من الاعراب. المهم الزيت، ما كرهتكمش الخوت تجيبوا الزيت من المغرب صراحه، الزيت عندهم فريه. عرفتي اللي دار بالزيت ديال بني ملال ولا دار بالزيت ديال تارودانت ايدوق هادي يقول لك اخويا اش هاد التخربيق. المهم دايرة 10 اورو، 10 اورو الليتر. المهم كتقضي بها تسلك بها. هذا ما كان. les pâtes، les pâtes 0.36، قول 4 دراهم. هذا هو ال sponsor ديال الطلاب وال sponsor ديال الدراري اللي كيقراو في l'Europe. المهم هذا ما كان. الزيتون داكشي بزاف، الا جيت نوريكم راه كاينين des millions ديال. المهم thon، thon تا هو ثمن مزيان، 0.99، 1.28، 1.59، tranquille صراحة. المهم نتمنى انني عطيتكم واحد l'idée générale وغادي نخرجوا دابا، خصني نشري شي حاجة الا بغيت نخرج. وعلاش قلت لكم باللي ضروري خصني نخلص؟ يعني بغيتي تخرج من هنا خاصك تسكاني هادي. Alors غنسكانيوها هنا وغادي يتحل الباب. المهم. طولت يمكن هذا الفيديو بزاف. نتمنى انني نكون عطيتكم واحد l'idée générale. خصكم تشوفوني بعدا الله. نتمنى انني نكون عطيتكم واحد l'idée générale على الاثمنه، داكشي اللي غادي يخصك في نهارك في ليتوانيا. كما كتشوفوا، ليتوانيا واخا هكاك راه ماشي واحد البلاد اللي غالية بزاف. Alors نتوما عارفين كاين بزاف ديال الدول اللي كيكونوا غاليين، ولكن ليتوانيا يمكن لك تعيش فيها tranquille، وصراحة اثمنه مناسبه. وهذا ما كان. اسمحوا لينا بزاف لا طولنا عليكم الفيديو، وشكرا ونهاركم مبروك. سلام.